Yes. Let's go. Bonjour. صباح الخير mes copines، j'espère كامل راكم بخير، راكم لاباس. انا ça va الحمد لله. Alors اليوم journée spéciale، اليوم نحب بزاف نحبها. Restez branchés et اروحوا نديكم معايا. شوفوا الحنة تاعي تحسبها الحرقوس، j'adore. شوفوا la trace تاع راس الخاتم، حتى بدلت vite en attendant تروحي la trace، mais bon voilà عندكم معايا. انا نحب اسمه هذا سفنج تعيطوا بامبالوني، تعيطوا له بامبالوني، حنا pour nous نعيطوا له يا سفنج يا لا ماشي beignet، اش نقولوا له؟ خفاف. خفاف، يعطيك الصحة. هل تونسي عرفها؟ لا بربي جدي يا نعيطوا له خفاف في دارنا voilà. De la A la Z îmi place de tine rău.